اسمع. لا تربيه لا اصل. ماشي مربيه. او العشية نبعث لك محاولي ديما ساكريك ما تخافش، وزيد نبعث لك الميلود وعبد القادر يدقدقوك. ابي تاني نزيد نوصيهم على تاعي يضربوكم. هذا لا تربيه لا والو، سبحان الله. دارني سربيته هذاك داني. واش دارك؟ دارني سربيته. ارواح نعرف وين يسكن، ارواح. داوني سربيته. هيا ادخل روح. انا نلقى ذراري نولي مانيش مليح. باش تقولني ولد نتاعك يعطيه طريحه ويريكوبيريني سربيته. يجيبها لك نقولوا نحيلو الماطله من الدار. الماطله تاعو نحيها له، والله ما زلت رقدت من تاريخ اليوم. دوك هادو ما كانوا يديروا القراية مع ال sport هادو. هذو لا قرايه لا sport، هذوك c'est des cannibales هذو. نهار كامل هما هكا. سبحان الله. داني سربيته. والله غير مرض. دارك سربيته؟ داني سربيته دانا الكتاب تاعي خطفني. خلي من بعد نبعث له الطفل، نبعث له الميلود وموحى وعبد القادر يقتلوه. الحاج شوفني برك هذاك اللي جاني مني مشيني شغل زوخ. راه ما ديرليش يا براسك كيفيقني. وين راه؟ يعني ديرني كلي زعما تشوفني ما عندي والو هنا. شوفني هكا. مون بارناس. كلمة زوج راني في مون بارناس. Bonjour. Bonjour. واش راكم ça va؟ غير تجي منا تخلي السمش تضربني شوي خاش الواحد يستهوى شوي. هاي ليك السمشة سيدي. واش راك؟ واش راكم les vieux؟ راك بخير. Ça va الحمد لله. واش راك داركم؟ راهم ملاح. واش راك باباك؟ Oui ça va. او ça va باباك ça va. لاباس الحمد لله. واش عجبك رمضان هنا؟ لا مليح الحمد لله. رمضان هنا خير من هي. Oui هنا مليح. كاين المطلوع الشربة الخير كلش الله يبارك. سبحان الله هنا انا مانيش نطيب راهم يجيبوا لي، والله راهم يجيبوا لي. Ça va انتوما؟ لا الحمد لله، يعني كامل يجيبوا لك كاع مازال رحمه في القلوب. الله فكرتنا في هذاك الفيلم تاع جون وين بكري والكوابس والعواد تجارة. والله قلنا هذاك اللي كان يجي فوق العود نتاعو اسمه سي شريف، سي شريف. سي محمد شريف. سي محمد الشريف. ايه سي محمد الشريف. احنا لازم نلبسوه هكذا، même نتوما لازم تتبدلوا شوية اللبسه، كبرتوا روحكم قبل الوقت بزاف. لا والله غير فكرتني، خطره جاية جيب لنا شوية ال réglisse هذيك مليح. ما كاش مشكل، وانت واش نجيب لك؟ رانا كي تجينا بخير وعلى خير، هذاك هو الفايدة نتاعنا. ومرحبا بكم، تحبوا تجوا لي مرحبا بكم عندي. انت انسان تاع خير وراك في اهلك وفي غاشيك. Merci. ربي يعطيك الخير ان شاء الله. الله يستركم. هيا bonne fin de journée. هالي بالسلامة. هيا العشية ان شاء الله. انت الله سايس يعود يطيحك العودة. يعود يطيحك العود. لا اله الا الله محمد رسول الله. تعرف مكربان تقول لك بسم الله الرحمن الرحيم. والله قلت لك كان حاجة غير هذيك السربيطه بقى تحرقني في القلوب نتاعي. نلقاوها من بعد ندوروا في الحومه وين نلقاو سربيطه نحوها. ما ندري ماشي مرض يا ربي ما داولي الزربيه نتاعك. يا صباح الخير عليكم. ايه لا واش راكم لاباس؟ واش راك انت؟ والله الحمد لله خير. مع الخير جارنا العزيز. الله يسلمك. قالت لي المراة، قالت لي ودي ما تلقاهم صباح ربي هكذا على 7 تلقاهم. قلت لها لا هذوك صباح ربي مع الفجر يكونوا برا. ونبكروا حنا. ما يغلبكمش رمضان انتم. انا يغلب لي رمضان نضارب معاه ندير الكيرانه هذاك الضوء نقعدوا هنا نصوموا كيما يصوموا الناس، ندير لي courage نشموا الهواء ونقصروا شوية وما تعيوش كي تظلوا هكذا قاعدين هكذا على الكراسة هكذا ما تعيوش. يا اللي يضل يمشي كيما حنا الكبار تاعنا اللي ندني القعود. الله يبارك. على كل حال انا هبطت على جايكم جبت لكم شوية فال. جبت لكم شوية فال. كل شيء مبروك. الله يسلمك. الخير. واش ربحتني sixième؟ لا ربح sixième مازالت لي قرايه انا ربح sixième. انا بناتي وولادي كاع لاباس عليهم قاريين وخلاص كما عندي sixième. واش زاد عندكم؟ اي والله انتم اللي جاب لكم فال غير اللي زاد عنده ولا ربع sixième، ما كانش حاجة اخرى؟ واش هي هذه؟ حاجة اخرى. واش قلبك؟ يعني خلاص زدرتني مرا. الله يستر ويحفظ، هذه ما قدرت لها نزيد مرة واحدة اخرى. يا سيدي احنا نكرهوا الالغاز. وكيف انتم ما تفيقوش كرهوا. عروسه جديده. الله يبارك، الله يبارك. مبروك يا سيدي، كلشي مبروك. الله يسلمك. الرسول. ماشي انا شريتها، الطفلة شريتها. الله ماشي مبروك. صح، انا حبيت تقول لي بلي الطفلة وليدك هو اللي شرى لك الطوموبيل. انا نقول لك الطفلة بنتي، تقول لي وليدك. كيف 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 كيف؟ كيف كيف، ولا غير هي خير من الولد. والله غير يا الولد ولا غير داير فيها التير. كل شيء مبروك، كل الله شيء يسلمك. مبروك ومليحه. جديده. W. إيه، اسكت برك، زيد زيد شويه، راهي 115. 115 مليون. ايه. الله يبارك، الله يبارك. يعني هذه تقول لي كي درتني la somme تاعها يعني فوق 100. نعم. هايلة هذه. بصح مش على ضربه. كل شهر مليون تاع الطفلة تقري في l'école. سيدي لبيتي. هذيك هي. مليحه، تتخلصوا بشوي. بشوي. راهي ناجحة هذه. يا راهي هايلة، وعلى كرارس كثروا هنا. ولا la couleur تاعها كحلة. لا لا، gris. Ah non. Gris métallisé، gris métallisé. مليحة مليحه. مليحة مليحه. كون جبتها كحلة خير. كحلة تتوسخ. تودر عليك العين. إيه، تتوسخ. تتوسخ بحال عليها. عنده الحق، جبتني gris العزيزي هذا يدير لك مشاكل، يدير لك بزاف. عليه. ايه، فيها الكحله، احنا نعرفوا. يعني قلنا انت ما عندكش الخبار باللي احنا عندنا الخبار. صح. ما فهمتش. انت عندك الخبار باللي احنا عندنا الخبار. صح، يعرف، قال لك هو كي يقول لك حاجة ما يغلط. كان جبتني كحلة نقول لك gris métallisé هذا ما صح، ما فهمتنيش. انا طفله في القرعة صحت لها، نقول لهم لا لا. لا، لا. لا، تجيني كروسه انا ولا غير جرنا عمر هذاك ولا غير صمت عليه. انا نقول لكم انا دوك انت تهنى. خلاص. انت تهنى والناس يتهنوا منك. كيما ذاك حبيبنا هذا باع الطوموبيل على جال. على جالو كنت تماديه بزاف انت، نقول لك صح، دائما طبطب عليه. والله على جالك باع، ما بغيتش نقول لك باع. ما قاليش، قال لي الموتور راح يبدا يكولي، قال لي. انت اللي كوليتو. كوليتو، والله غير كوليتو. وانا يديني غير السبيطار ولا كش ما يديني. انت تقول هكا، دوك انت ديرني دق دق ديني سبيطار، دق دق ديني حمام، دق دق جيبني البلاد. قدام فيها من عود. انا فيها العواد ولا شارطه طوموبيل. ما لا، واش فيها؟ ها. طاحت لك حلوة. حلوه، نرفدها، خليها. ارفدها، عيب يطيح الملح. هيا هاك هاك من شدي. صحيح. هاي. بسم الله، بسم الله. هيا خذ نجيب لكم زلابيه وقلب اللوز، بصح هذه كنا فضلوا العشية ان شاء الله. ان شاء الله. مر الاذان نجيب لكم. ما قلتليش قداش فيها من عود. انا ما على باليش فيها العواد. على حساب 115 تكون فيها واحد 130 ولا. انا نقول لك مادام الطفلة تاعو شراتو يكونوا ما دانوش عود، يديروا بغال. انت تخلط انت يا. انا معاك جاي. قصروا معاك، نخلطوا معاك. طوموبيل جديدة راني نقول لك بالباش تقول لي البغال. يا شوف نفهمك مليح، انت ما تعرفش شوية في هذا العلم، كل طوموبيلات فيها اعواد، تشوف بكري quatre chevaux، deux chevaux، هذه الطوموبيلات فيها الاعواد بزاف. سما هذه دوك بعيد الشر راح توكل الطوموبيل وتوكل الاعواد. بالك يخرج لك كاش عاود ياكل لك الحالة في الدار. ما قلتليش ديرنا l'essence ناع المازوت. لا لا لا، l'essence l'essence. مليحه. درنا attention، يجروني بزاف. تجري تجري. هو فيها، لا مش هو، لا تمشيش l'autoroute. وعلاه؟ خاش l'autoroute واعره، العواد يطلقوك في l'autoroute واعرين، يقدروا يهربوا، يخرجوا في الطريق. لا، راح يخرجوا من العواد. ما تعرف الدنيا. الطفلة تعرف تسوق، راه عندها عامل ولا عندها ال permis. ان شاء الله مبروك عليك، والله تمنينا لك الخير. امين. ان شاء الله ربي تعقب فيها كبرك وصغرك. لا لا لا، ادعوا لي بالخير برك، ان شاء الله ما يصير لها والو. لا لا، ما دام جبتنا هذا يعني. انا بزاف الخير، عشية ان شاء الله ولا نطبطب لكم للدار. ان شاء الله. جيب لك زلابيه انت هذيك. جيب لي، راك رايح للسوق. مالا تجيب لي الزلابيه هذيك تاع بوفاريك مليحه. تجيب لنا حبيبات. نجيب لك كيلو كيلو، وهو كيلو. هيا مراتك صحيتو، راح برك، انا بدي نرك انا نهضر معك قلت ادعي. C'est bon c'est bon. بسم الله يا ربي، ان شاء الله تنجح له الطوموبيل. امين. ان شاء الله ما يصير لها والو. امين. وان شاء الله يعرس فيها وليداته وكل ان شاء الله. ربي يحفظكم. امين ان شاء الله. هيا صح والله. معناها ما تنساش القلب اللوز في السهره. ولا غير جبته، ولا غير جبته. هاي حاشا النعمة وحاشا الدنيا، دوك واحد كيما هذا يشري الطوموبيل. بس ما تقوليش شري الطوموبيل، هو الطفلة نتاعو اللي جابت له الطوموبيل، هذا راجل هذا. انت تبغي الطفلة تاعك تجيب لك الطوموبيل؟ Non jamais، انا نقتلها وما تجيبليش طوموبيل. يعودوا يقولوا هاي بنته، ما يسموش خلاص طوموبيل، تقول لهم طوموبيل تاعي تحشم. احنا عندنا عيب، احنا البنات يقعدوا في الدار. قلنا دائما دو. يا سيدي وشلاغمو الدنيا ويقولوا الطوموبيل، انا نسخيبها بعثها له منو. هذاك تاع اللي كان في اسبانيا. هذا كيف. انا داني الشكاك، قلت واقع وليدو تاع اسبانيا اللي بعث له هذيك. هذاك ابنه ماهوش ناجح هذاك، على بالك خرج له فلس، خرج له. دير تاع diabétique. اه ماشي diabétique، فوق ال diabétique، sauté. شو صوتنا هذا؟ crisetique. كي crisetique هذا؟ هذه واعره، diabétique droguétique، يدير la drogue. ها يشربني la drogue. اه piqué. ما نجحش، ما نجحش. وما انا كي قالني جبتها قريميطا مكريزي هذه ما. انا قلت له جيبها كحله. يعني كان جابها كحال c'est mieux. انا 40 سنة وانا خدام، و25 سنة la retraite، و10 سنين تجاره، وما قدرتش نشري برويطه صغيره، وانت ثاني. يعني ربي خير. معليش. ربي خير. انا نقول لك صح، يعني حشومه، normalement مليش غازي قلنا بنتي شرات طوموبيل، عيب. لا تعرف واش دارني؟ هذوك يداو لي سربيته الزرقاء نتاعي. قلت لك السربيته تاعك يلقاو هذوك، نبعث لهم الميلود وعبد القادر والمختار وخيره وداده، ونبعث لهم مبروك. مبروك. مبروك لو كان يجي يجيب لك مبروك، راهو يخدم كياس في الحمام، وين كاين سربيته يشمها، كي البولدوك، شمم له شمم يجري عقابها، والله ما يخلي سربيتك بعيده. يعني هذا اكثر من داده. اكثر من داده المبروك. ان شاء الله. السلام عليكم عمي الحاج، واش راك؟ وعليكم السلام. عمي سمور، ça va؟ ça va، رانا كيما الشيوخ تاع، كيما يقولوا مي مغارب. الحمد لله. بشارة خير، كاش ما عندي والو لكم، بصح عندي برية تاع هذاك l'immigré كيسموه. ايه، مونبارناس. قدور عجالي. هاي تاعو، ايه. نخليها عندكم تعطوها له. ان شاء الله، ان شاء الله. راه برك دوك انا نقول لك نقاردينا خاطر دير لي سكانير. نعم. لكن الحاج فيها والو، قارديها انت. كيف ايه. قلني. نعم. تاع la retraite ما ما جابونا والو مازال. ما زادوش. ما كان والو هاد الساعة. كاين عندي تانيك convocation تاع عمي سعيد ديمو. سعيد تاعنا. هذاك تاع الديمو هذا. اه واش به ثاني هذا؟ والله ما نكذب عليك، convocation تاع شرع على حساب الشوفه. الله اكبر. والله العظيم. راه هذا دقيقة برك، انت واحد la réunion. اسمع، قلنا هذا ما يكونش دارني مشاكل مع نسيب نتاعو. ايه، كون كاش ما مكتوب ثم سرقه ولا ضرب العمدي ولا ماشي مكتوب عمي الحاج. والو. شوفني برك تاع دار الشرع هذا. اي هي تاع دار الشرع هما. شوفني واش من القاعة واش من الجلسة انا. ماشي محطوط فيها. بيع هو بيع، قد حكموا عليه. والله ما محطوط يا عمي الحاج. انا نقول لك يدوا الحبس هذا. يروح فيها. هادي. يروح 100%. خليها لكم تعطوها له. non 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 non، كيما فيها شحال فيها تاع الحبس، pas la peine يعطيها له انت. ديرني مشاكل. كيش ندير انا؟ دوك عندي خدمه، لازم نروح نشوف الناس. هات هات، من بعد نعطيها عمي الحاج. نعطوها له، راه الفطور ما يصرى فيه. بارك الله فيك، ربي يعاونكم وصحة فطوركم. قال على خير. كون غير ما عطينا له شويه. انا non non، دخلت على ال métallisé، قالنا تقسموا قسما قسما. هيا الشام. تدخل ال métallisé دي تعطي له. وثيقش ما يشوف لك. حتى خليته حتى راح لا تقول لي وصي. هيا خلاص، خليه ربي يعاونه ان شاء الله. هذا تاع السعيد هذاك شنو يكون دار مع نسيب نتاعو. والله رانا ناقص شوية القراية في العربيه، نقرا غير هذيك الاخرى، بصح يتبان لي هنا مكتوب غير متهم. يديك هي ما ذاك يديرني ال passé. يكونوا حكموا عليه هذا. هذا يكون يديرني ال passé، كي داروا انه هكا ارواحنا، يعني ارواحني بسرعه، يعني كيما يقولوا تاع واش راك ديرني الحاج؟ قلت لك شوف برك الداخل كاش ما فيها واش. انا درت لك سكانر، قلت لك والو. هيا خلاص. هيا خبيني هذوك، بعدا كي تجي ذاك 18 تعطيها البراوات نتاعو. انا قول لي عليك هذاك دوكا بشكل وحده وشريت من تاع الخبزة علاه. ملهوف هذاك، واش دير؟ لا غالبا الناس ملهفه خلاص. انت ما شفتش الاخر اللي معقب فريجيدار قد سخط طالعه، ما نعرف لا مليانة ولا ربح. كل رمضان عنده كذا، يدخل فريجيدار ويخرج تلفزيون، يدخل فريجيدار ويخرج تلفزيون، مانيش عارف. لا حول ولا قوة الا بالله. ربي يستر وخلاص، واش دير؟ قلت لك والله هذيك السلبي تما تحرقنا هنا في الكرش نتاعك. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا يوريكم الخير على الخير. الى قبلكم ربي رمضان راكم ملاح. واش بيه هذا؟ ما تقوليش واش بيه، ما تقوليش. شوف الطفل، شوف الطفل، شوف شوف. سلامات. عيكم عيكم يا رسول الله، عيكم. الوزير ماشي كيما العيون تاعكم انتم. درنا لك اش بيك؟ جبتوني. اش بيك؟ اصبحوا انتم عقابي، حق ما جبت لكم زعما الفال، عطيتكم الحلوة حلوة، عطيتكم بنات تفاح، انا ما قلت وجبت لكم. علاش درنا لك حنا؟ فسر هضرتك يا سيدي، واش بيه؟ خلاص طلبي راحت بح. بعتها بعتها. راحت. بخير عليك. درنا لك ديال الزقال الحاجة، درنا لك راحت، حنا ديناها. ما قلت لك جديدها ضربتوها بعين. كيف الحبسة في بلاصتها؟ خويا ضربوا كامل. الله. انا نقول لك هذه تصرا ماشي محل. الطفلة نتاعك ما دارتنيش فرامه. صح صح. مازال ما نوضتش. طلعت برك هذا يحل في الباب والكاميو تقولي بعثوا عينكم واعرين، بعثتوه فين يطلع في الطوموبيل تاعي. ماسيريا. ها؟ ماسيريا طوموبيل ولا؟ ولا راك تسقي؟ انا ما نسمعش ولا نسمع. ماسيريا ايه، انا نقول لك جديدة. ما سيريا تاع l'assurance شيء. واش درنا لك احنا؟ واش درنا لك احنا؟ يا ودي انتم سبب المخلة، ما كاش اللي خليتوه tranquille. اللي طالع بفريجيدان، الاخر هابط بلازما، الاخر راح يطلق مرته، الاخر دار مرته للسبيطار، يقعدوا tranquille. هذا نعلب لي. روحوا تصبحوا، روحوا تصبحوا، قضوا بلاصة، صبحوا عند الباطمه صباح ربي، علاه ما تحشموش علاه؟ واش صرا لها الطوموبيل؟ راحت دقت. واش ضربها؟ كاميو. والله نقول لك عاد راهو يتبلى فينا، انا لو كون دورت عيني والله غير تدخل فيك machine ترى. عليه؟ انا عندي ضربه تاع ماشي انت، انا تاعو هو. انا جابي ضربت واحد بكاميو، انا ضربتي كبيرة. انا الطيارة انا هو نازل. انا ديرنا ما هو انت تخدم هذو تاع اش بك ديرني الدعاية تطيح لي بالقيمة نتاعي. انا ما نخدمش ال bricole هذا، انا حاكم لازيا. هو تاع الفيضانات تاع التسونامي وتاع البحور والويدان والازمات الكبار، ما يخدمش ال bricole تاع كاميو يضرب ال machine تاعك. وانا شكون هنا في الجيران؟ شكون في روحك جبتها في صحتك. نقول لكم حاجة، نولي انا نعين من تاريخ اليوم نطلع فوق السطح وبهذيك الاخرى اللي يجبدوا بها، والله نعينكم، والله نخلي لكم دياركم ولا ما تعرفونيش. ما تقدرش، عندنا gilet anti-balles، تضرب تولي لعندك. والله سترت ولادك برك والله ما حاجة. نقول لكم حاجة، هاتي طوفيات والله ما تاكلوها. هات هات، خمم عليكم وراح نجيب لكم قلب اللوز. هات هات، خليها بالك تشكيني. هات نشكي لك يا ولد، نقعد انا دوك انا نضربكم بالعين ونولي تعرف شنو، نصلي العشاء ونهبط نتسحر نهبط هنا. يا ودي روح على ندور هكذا ما تلقاش الباكو تاعك، روح ربي يعيشك روح. والله نطيح لك باكو direct، روح والله نطيح لك الباكو نص باطي ما نقسمها. روح روح. خبطو خبطو، ما تخليش يطلع ال troisième ربي يعيشك. اذا فاتني ال deuxième ما نتسمانيش، خلي عندي. voilà voilà اللي تعدى الناس عاقل قادني داني tranquille تجيني في صحته. attention تردني طبسيه بالك parce que سبحان الله الواحد قاعد في عينه يقول لك راهو يعين، ماشي نعاين انا نخدم لك الذرة هذه. انا هذا كي داني سربيته ما شفيتش عليه، طرمو دوك نقربالو في دار. نروحوا نجيبوها من بعد السربيته ان شاء الله نجيبوها. ما تقوليش هذاك مقران، هذيك طاكسي ولا طوموبيل شراها جديدة؟ يعني كاين la différence بين طاكسي وطوموبيل. راني نشوف فيه برك لا جابوه ولا هو راهو يسوق. خلينا tranquille. هيا نوضو نوضو روحو نوضو روحو. يعني الحاج وكان تساعفني برك نديرو tournée على cité هكا برك نلقاو مول سربيت. والله غير نروحو نضربو دوره واقيلا نلقاو مول سربيت. هيا باش نملها. هيا خويا. او خلى زوج حبات. ها يا ربي. هاي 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 هاي. روح روح اسبقني باه انا. اسبقش ما تلقى في الطريق انا نعس ظهرك. روح ما تخافش، روح ما تخافش، ما ندير لك والو. كولاك ما يضرب كولاك ما تخافش. Allô oui. Non c'est bon c'est bon، les deux conteneurs راهم لحقوا. زيد تشوف لي الخدامين هذوك باش يعاودوا يحبطوا لي السلعة بركة. ما تبطاش على كل حال. لا bon صاحبي نضبط صباطي ما عليك مشكل. احكم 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 احكم. واش كاين؟ واش كاين؟ ما حكمتوش. واش بهذا وليدك ولا؟ ما كاينش وليدي، سرق لي التليفون. قول لي وليدك. سرق لي التليفون. وانت وين كنت؟ كنت تليفوني كيفاش وين كنت؟ لا لا انت وين كنت بهدلك التليفون؟ كنت هنايا. كيفاه؟ دالك التليفون عطاك بالو. انا كنت تليفوني. قال لي بابا شد لي عمو. شد لي البالون دوكا انا صباطي، انا شديتو البالون دار التليفون. مليح. او عطاك ال ligne directe. كيفاش عطاني ال ligne directe؟ ارفد البالون وقعد تهضر. صافي اللي سرقوه ما على بالكم، ما خلاو والو هادو. او تعالى ترفد البالون، هادو جنون هادو يطيروا. خاطر انا واحد انا داير نواظر جا شطح لي هكذا دار لي نواظر وهرب نسخيبو الشطح، ما فهمتش انا. انا داوني سربيته ازرق. او داولو سربيته. صافي ما نهضروش حنايا، ما نهضروا والو. نقول لك وين تروح؟ ارفد البالون هذا وين كاين ستاد ادخل ثم. تلقاه. جيبوني التليفون ما تديرلوش الماتش. والله روح روح ربي يعاونك. الحاج قوة الحاجة العشية الحومه هذه نتركاب la police والله ما يريح واحد. واش انت واعر ولا؟ مازال ما تعرفنيش. شوف. جا عطاك حاجة تاع نفسه ودالك تليفون دوك هيا روح روح دوك خير خاش نزيد نديك ما بالبالو انا، روح روح ربي يعيشك، هيا روح حومه normal، روح ربي يعيشك sinon راسك ما تلقاش. امشي هيا الحاج، امشي، راني ضارب واحد بكرسي، روح اختنا. اروح الحاج اروح. راك تشوف سيدي منه صح درنا غير مشاكل. سبحان الله. يا اختك الحاج ما ديرلوش مشاكل، ما دير والله الحاج. ها. هذه ماشي سربت نتاعي. والله غير هي. هيا الحاجة منين ندخل نجيبها؟ روح روح. الحاج درنا croche-pied، درنا croche-pied هكا. اطلع اطلع برك ومن بعد روح روح. بالك طيحه. اروحني بالعقل، ما سربيت نتاعي. وين راح؟ حتى انا الحاج نديرك على القش، نديرك على القش يجبدنا. استنى. قداه توزن انت؟ انا ندير 70 و10. في 80. وانت قداه ديرني؟ انا فايتك ب10. اطلع اطلع. او قريب يأذن. بلا عقل يا رجل انت. اطلع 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 اطلع. بسم الله. روح روح ما تخافش روح. اها. درني كروشي. هاي اروح اروح. ايه هاي. اجو كان vérifier. ça y est هي. والله نتساتيه. والله غير هي. باش داونا طابوريه. او. ابا هنا. يا خلاص راهو قريب يأذن درك. هيا. بسم الله روح روح. انا نقول لك الحاج. ما كان له. عندك واحد الرجل. ما كان له تجيبني جدة. روح روح بسم الله. هيا روح. ديرني بالعقل لا. هيا نروحوا دوك الواحد يروح يصلي له وما نربحوا حاجة، نبدلوا الحومه نروحوا الحومه الاخرى.